بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركز المدافعين عن العدالة للدراسات الاستراتيجية أصام، سلسلة مؤتمرات نموذج الاتحاد الإسلامي إفريقيا للبحث عن حلول للأزمات الدولية. مؤتمر البحث عن حلول للأزمات في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا 2024. محور الهياكل والسياسات الاقتصادية وأثرها على التجارة العالمية في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا وموارد الطاقة والصراع على تقاسمه. بحث بعنوان النظام الضريبي والسياسات الضريبية في المنطقة في عصر التحول الرقمي، دراسة حالة دولة تشاد خاصة الإدارة العامة للضرائب، من تقديم الدكتور أحمد أوجلي عبد الواحد. مقدمة: في ظل التطور التكنولوجي الذي يمر به العالم في الوقت الحالي، اتجهت أغلب المؤسسات إلى توظيف التكنولوجيا في العمليات الإدارية والفنية المختلفة فيما يطلق عليه التحول الرقمي، وتتمثل أهميته في استبدال العمليات التقليدية بالرقمية وزيادة كفاءة سير العمل وتقليل الأخطاء وتطبيق خدمات جديدة بسرعة ومرونة وتحسين الجودة وتطوير الأداء وزيادة الإنتاجية، والانتقال من نظام تقليدي إلى نظام رقمي قائم على تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في جميع مجالات العمل، في ضوء مجموعة من المتطلبات المتمثلة في وضع استراتيجية للتحول الرقمي ونشر ثقافة التحول الرقمي وتصميم البرامج التعليمية الرقمية وإدارة وتمويل التحول الرقمي، بالإضافة إلى المتطلبات البشرية والتقنية والأمنية والتشريعية. وعليه فقد أصبح التحول الرقمي في ظل هذا التطور التكنولوجي ضروريا من أجل رفع كفاءة الخدمات المقدمة للمواطنين والمستثمرين في المجتمع، وذلك من خلال تحول الحكومات التقليدية في الدول إلى حكومات إلكترونية تقدم الخدمات الحكومية بشكل إلكتروني، وهو ما يؤدي دورا حيويا في تعزيز الاقتصاد الرقمي في المؤسسات الحكومية والخاصة. وتمثل الإيرادات الضريبية المصدر الرئيسي للإيرادات الحكومية والأصل الرئيسي لتمويل النفقات العامة في دولة تشاد، لما تشكله من وزن نسبي مرتفع يعتمد عليه الاقتصاد بشكل مباشر، إذ تمثل الضرائب في الاقتصاد التشادي حوالي 7.1% من الإيرادات الاقتصاد، إضافة إلى إيرادات المنتجات البترولية. إلا أن هذا النظام يواجه مجموعة من التحديات التي يتمثل أهمها في تأخر التشريعات الضريبية التشادية عن مسايرة الفكر الضريبي الحديث، إضافة إلى ارتفاع نسبة التهرب الضريبي الذي يرتبط بكافة الإدارات الضريبية في التعامل مع التهرب الضريبي بصفة خاصة، وعدم قدرة الإدارة الضريبية على إدارة المنظومة الضريبية بسبب عدم إدراك السلطات لأهمية هذه الإدارة في تحقيق تلك الأهداف، وبالتالي أدى إلى ضعف الإيرادات الضريبية. وقد تم إطلاق المنصة الرقمية للمدونة العامة للضرائب في تشاد عام 2021 وفق القوانين المالية فيما يتعلق بتقييم وتحصيل ضريبة الدخل وضريبة الشركات والضرائب على القيمة المضافة ورسوم التسجيل والضرائب المحلية وغيرها من الضرائب المباشرة وغير المباشرة التي تفرضها الدولة والسلطات المحلية. وهدف مدونة الضرائب ليس فقط أداة لجمع وإعادة توزيع الموارد، ولكن أيضا لتنظيم النشاط الاقتصادي وفق مصلحة المستهلكين والمنتجين والسلطات والمواطنين. وتشكل استدامة تمويل العمل العام واستقراره وأمنه أولوية مطلقة لأي دولة، سيتم تمويله بشكل رئيسي عن طريق الضرائب. وفي مجال الضرائب من مصلحة الدول أن تضع قواعد ضريبية مستقرة ومربحة ويسهل استردادها. وتستمر هذه الإيرادات الحكومية غير النفطية في التطور بشكل مواتي لدرجة أنها تمثل 7.1% فقط من غير النفطي في العام 2012، وقد بلغ الناتج المحلي الإجمالي 12.7 مليار دولار في عام 2022، حيث بلغ نصيب الفرد 1020 دولار سنويا. كما تمثل الزراعة 40% من الناتج المحلي الإجمالي وتساهم بنحو 80% من الصادرات السلعية، وتضم حوالي 80% من القوى العاملة هناك، ويعد ترتيبها من الدول الأقل نموا، فقد جاء ترتيبها في المرتبة 187 من بين 189 دولة شملها المؤشر، بينما تمثل الصناعة
حوالي 7.7 من الإجمالي، بينما تمثل الخدمات حوالي 40.6% من الناتج المحلي. ويمثل مجموعة الإيرادات الطبيعية 21% من إجمالي الناتج المحلي الإجمالي لعام 2021. في الواقع فإن النظام الضريبي التشادي مثل معظم الأنظمة الضريبية الحديثة مستمد من ناحية من أساسه الفلسفي الذي يتكون من التفكير في أنه من الضروري فرض ضريبة من أجل ضمان الوظائف السيادية للدولة مثل الشرطة والعدالة والدفاع الوطني وهكذا. وتجدر الإشارة إلى أنه نظرا لاستغلال النفط في تشاد فإن 2.3 من عائدات الضرائب تأتي من النفط، فإن 1.3 فقط تأتي من عائدات الضرائب العادية. ولكن منذ عام 2015 تضررت تشاد مثل العديد من الدول المنتجة للنفط من انخفاض أسعار النفط، وقد أدى هذا الانخفاض إلى انخفاض عائدات النفط وبالتالي في الميزانية. وقد أدى ذلك إلى قيام الحكومة في يوليو 2016 باتخاذ عدد من التدابير لتحسين الإيرادات غير النفطية بهدف ضمان استدامة موارد الدولة. تواجه الإدارة التشادية مسألة تحسين الإيرادات الضريبية العادية وتعظيمها، كيف يمكننا زيادة تنويع الإيرادات غير النفطية من أجل ضمان حصول الدولة التشادية على موارد مستدامة. ويتكون البحث من مقدمة، والمبحث الأول يتناول عموميات حول النظام الضريبي، ويتناول المبحث الثاني دراسة حالة تشاد، ويتناول المبحث الثالث الخاتمة. أما بالنسبة لأهمية البحث فتتمثل في: 1. يناقش الموضوع أهمية الرقمنة بالنسبة للتحصيل الضريبي. 2. ينطلق من أساس أن المورد البشري يحتاج إلى تدريب لتطبيق عملية الرقمنة. 3. أن التغيير الذي طرأ في عالم التكنولوجيا يحتاج من إدارة الضرائب إلى التعامل. أما بالنسبة للأهداف فتتمثل في الإسهام في تقديم المعلومات التي يمكن أن يستفيد منها المشتغلون في إدارة الضرائب. 2. إيجاد صيغة إلكترونية لعملية التسديد في الضرائب. 3. إمكانية إجراء دراسات تسهم في تطوير عملية التحصيل الضريبي. النتائج والتوصيات. النتائج: تعتبر الضرائب في تشاد من أهم إيرادات الخزينة العامة للدولة. 2. يوجد تحرر ضريبي كبير من سداد الضريبة نتيجة لأسباب إدارية وأخلاقية. ثبت أن ثلثي إيرادات الضرائب تأتي من البترول قبل هبوط الأسعار في عام 2015. سعت إدارة الضرائب إلى إدخال التكنولوجيا الحديثة في التحصيل الضريبي. يحتاج العاملون في الضرائب إلى التدريب والتأهيل المناسب. التوصيات: 1. أهمية تبسيط الضريبة بحيث تكون مناسبة للجميع. 2. تدريب العاملين في الضرائب بالشكل المناسب. 3. أهمية إدخال التكنولوجيا في عملية التحصيل الضريبي. 4. إنشاء منصات إلكترونية للتحصيل الضريبي المباشر. 5. أهمية تنويع الإيرادات الضريبية من المصادر الأخرى غير البترولية. والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.